العين كتشد فينا صراحة. هاد حكيمي كلشي كيهضر عليه، احسن ظهير ايمن في العالم. اشرف حكيمي هو القلب ديال المنتخب المغربي. كل واحد شنو كيقول، بقيتو كتقوصوا عليه حتى عطيتو له مسوكره. كنهضر على الجيران اللي ما باغينش يبعدوا منا، وكنهضر على المصريين اللي تيقيلوا كيهضروا على اللاعبين ديالنا، مطلعين المحتويات ديالهم غير بينا. حنايا قلنا ماشي مشكل، سيروا هضروا يا عباد الله، هضروا على مشاكلكم، هضروا على اللاعبين ديالكم. واش حنا عمرنا هضرنا عليكم ولا هضرنا على المشاكل اللي كتعيشوها في بلادكم ولا عمرنا هضرنا على اللاعبين ديالكم؟ حنا كنهضروا على داكشي ديالنا حنا اللي كيخص بينا حنا. هانتوما بقيتو مقوسين على السيد، واصابه خطيرة ماشي سهله، ممكن تحرم اشرف حكيمي بالمشاركة ديالو مع المنتخب المغربي بكاس افريقيا. وكاس افريقيا على الابواب، ما بقى لا والو، وصعيب لقاو شي واحد اللي غادي يعوض لينا في بلاصة اشرف حكيمي، شي واحد اللي بحالو بنفس ال profil، نفس السرعة اللي عنده، نفس الذكاء اللي عنده، الكفرات اللي كيماركي. ما عندناش دابا حنا في المنتخب شي واحد بحال اشرف حكيمي اللي كيزعم وكيتيري بحال دوك الكفرات وكيجيبوهم في الشوكه. صعيب تلقى واحد بحال هاد اللاعب هذا، منه مهاجم ومنه مدافع، تبارك الله اللهم بارك. بقاو كيقوصوا عليه، بقاو تيقوصوا عليه حتى عطاوها له. هاد لويس دياز بحال اللي مسخرينو اولا مكلفينو باش يمشي لاشرف حكيمي ويقصدو ويعوقو من رجليه. اش بغيتي عندنا يا ودي؟ اش بغيتي عندنا؟ ما بقى والو لكاس افريقيا. صحاب المحتويات ديال الرياضة كيطلع ليا داكشي اللي كيحطو في فيسبوك، كل واحد شنو كيقول. كاين اللي كيقول لك اصابه ماشي خطيرة كاع، الا طولت واحد 2 اسابيع حتى ل3. كاين اللي تيقول لك اصابه خطيرة في ال cheville، ال cheville راه صعيبه، يعني تقدر تبعدو، وهذه هي اللي ما كنتمناوهاش. اللي بغيت نوصل لكم في هذا الفيديو هو اننا حنا كتشد فينا العين دغيا، وماشي هذا هو اللاعب الاول ولا الثاني اللي وقع له نفس المشكل. راه نايف اكرد براسو عنده اصابه، المزراوي ديما ديما معطوب، كاع اللاعبين الاساسيين اللي خاصهم يكونوا في المنتخب ما كاينينش. باش تعرفونا حنايا متبوعين والتابعه لاصقه فينا. بدات من زياش المشاكل، بدات مع زياش وانت هابط. ها هو دابا بدا كيمشي واحد بواحد. الا مشاو لك هاد اللاعبين باش غتعوضهم؟ اراس l'avocat باش غادي تعوضهم؟ حل واحد اللي عندك هما اللاعبين اللي جابوا العز، اللي خداو كاس العالم عن جدارة واستحقاق. شي غير تيق في دوك الدراري اللي تقتي فيهم، قسما بالله. حيد داك الفكرة ديال باقيين صغار، ما بقيناش باغيين نسمعوها. شي غير تيق في دوك الوليدات، هما خارجين على البلاد في الشيلي وجابوا كاس العالم، هادشي خارجين. اما لا لعبتيهم في بلادهم وفي تيرانهم وامام جمهورهم راه يخليو معاك ريتهم تمايا. هاد الوليدات هادو اللي حقرتي انت كتقول راه باقيين صغار، تيق فيهم وشوف شنو، واش يجيبوك كاس افريقيا ولا ما يجيبوكش كاس افريقيا. شحال من واحد غيبقى يقول لا هذا تيخربق، باقيين صغار. هادشي باش حنا بقينا ديما راجعين اللور اللور. الا بقينا كنفكروا هاد التفكير هذا الخامج ما عمر داك كاس افريقيا ما غادي ناخذوه. صافي دابا هادو كبروا، زياش ولا بوفال ولا اكرد براسو ما بقاش كيعطي مع المنتخب كما كان شحال هادي. سايس هو كبر، شنو غتلعب؟ هادو اللي غادي نلعبوا معاهم في كاس افريقيا راه كلهم راه باقيين فراخ، قليل لقيت شي واحد جوج ولا ثلاثة اللي عندهم كبار. غادي نقول واحد القضية وغادي نعاود نقولها، اسبانيا كتلعب غير الفراخ 17 18 20. ماشي تنقول لكم هادشي زعما كنتعاندوا معاهم حنا، ولكن راه هكا تيفكروا الناس. راه الا بغيتي تجيب كاس افريقيا راه خصك تجيب دراري باقيين صغار اللي غادي يقدروا يجريو لك مع عوزه اللي كيطيروا. مش غتجيب لي واحد شارف صافي. شي اللاعب المغربي لا حتى انا فاش كيوصل ل 34 35 كيهبط المستوى ديالو، كيهبط هبطه. شوفوا رونالدو 41 سنة وباقي تيدردك في ال terrain بحال العود. ما غاديش نقول لكم انا غير المغاربة، العرب بصفة عامة كيوصلوا ل 35 سنة كيفشلوا، ما كيبقاوش يعطيو. هادشي دابا اللي واقع معنا دابا حنا مع اللاعبين ديالنا. يا راس l'avocat راه مازال عندك واحد شوية ديال الوقت. باش تفكر في دوك الوليدات اللي جابوا كاس العالم. وراك قلتيها، قلتي الا جابوا كاس العالم غنجيبوهم كاملين. ما تجيبهمش اسيدي كاملين، جيب غير شي 4 منهم ولا 5 وغنسميهم لك. غادي تجيب الزبيري، وغادي تجيب معمه اللي كيتفاهم مع الزبيري، وغتجيب باعوف المدافع اللي ما راوغو حتى شي واحد في كاس العالم هذا اللي خداو، وغادي تاخذ داك الطروه حتى هو نتيق فيه، داك الطروه اللي حقرتيه حتى هو مقاتل. عندك 4 ديال اللاعبين باينين قتاله، يتقاتلوا معاك، يخليو معاك الكبده ديالهم. هادو لا تقتي فيهم وجبتيهم. وبارطاجيو له هذا الفيديو هذا لعل وعسى يشوفوا ويجلس ويقرد ويتكونسونطرا ويخمم في هادشي اللي تنقولو. راه ماشي انا الوحيد اللي تنقول هاد الهضرة، راه الجمهور المغربي كامل غادي يكون متفق معايا. بارطاجيو له هذا الفيديو.